تستمر درجات الحرارة حول معدلاتها في معظم المناطق، وأعلى من معدلاتها في المناطق الشرقية والبادية والجزيرة، نتيجة تأثر البلاد بامتداد منخفض جوي ضعيف في طبقات الجو كافة. وتوقعت المديرية العامة للأرصاد الجوية أن يكون الجو بين الصحو والغائم جزئيا بشكل عام، مع بقاء فرصة لهطل زخات من المطر فوق المرتفعات الساحلية، وسديميا مغبرا في المنطقة الشرقية والبادية، والرياح غربية إلى شمالية غربية معتدلة مع هبات نشطة تثير الغبار في المناطق الداخلية، خاصة المنطقة الشرقية والبادية، حيث تتجاوز سرعتها 50 كيلومتر في الساعة في تلك المناطق، والبحر خفيف ارتفاع الموج.